Dale duro que te mate a palo. Llegando el queque, llegando el queque, llegando el queque, ya, ya. Llegando el queque, llegando. الرسم بعد ما جننتوني، يعني هذني كلهم تعليقات يردون شرح رسم. يا الله، استعداد صورة، لا لا لا، يا استعداد صورة مخصص، يعني ايش تدوسوا وتجيبون اي رسمة تريدون ترسمونها. مثلا راح اجيب هاي الشخصية، هاي راح ارسمها قدام. okay، دوسوا على هاي الصور. اني سجل، بس انتوا دوسوا على هذا الجسم واختاروا اي جسم يعجبكم. بس الولد والله ما ادري وين الاقي الولد. الولد ما قاعد القى الصراحة، الولد ما قاعد القى اجسام. المهم هذا ادور اذا okay، مثلا راح اختار لي هاي لان تشبه الوضعية، وتجيبون تمسح ممحاة، هيك تسوون تمسحون هذا الخط، وتجيبون فرشاة، وترى تقدرون يعني تحطون، دوسوا على هاي، تلاقون هنا بشرة، بس انا اريد ضبط نفس بشرتي مال اللعبة. ايش كبراتها؟ يا ما خلاص. okay، حسن يما ليش هيك بشرتك؟ شو راح اختار هاي. okay، اخ اخ، okay، الحمد لله صارت. okay. جست مأوبه نجوم ساطعة. ثواني بس، اها، الإضاءة 100 عشان الرجل هم. okay، إضاءة. أجيب أفتح شوية، يعني أفتح شوية وهيجي هيجي الوجه ما راح أحط، بس راح أجيب مثلا هذا اللون الفاتح، لا، راح أجيب لون وردي من هنا جوا فاتح، راح أسوي خطة تعجبكم. okay، هيك تسوون، أنا عندي هذا اللون فاتح، تبدون هيجي فاتح وما تدرون، easy. مثلا تجيبون وردي، أي وردي، تخلونه فاتح وتخلونه هيك، تخافون دوسوا طمس، لا مو طمس، غباش، انتوا تجيبوا وردي هذا بنفسجي. okay، هذا وردي، يا ربي. okay، هيك وتدوسون اغباش وهيك تنزلونه هيك لجوا، مثلا هيك. انا راح اجيب وردي فاتح. okay، وين وردي؟ هذا وردي. okay، تحطونه هنا. يا اخي وين الوردي؟ ابا لا طمس لا غباش، بس انا اكثر شي استخدم غباش، طمس مو كل شي. okay، وتجيبون فرشة وتدوسون على هذا الفاتح، على اللون الفاتح، وتشيلونه بيو، وتجيبون اغمق شوية فاتح، هيك اغمق، هيك تسوون. يوي، لا مو اغمق، شوي اغمق. okay، okay، نحطه بيو بيو بيو. okay، هسه اجيب الهدوم سماوي هي شخصيتي، بس هذا ما أقدر. okay، تسوون هيجي وراها هيجي، انا ما بيها هيجي فسووا هيجي، تحطوا بيها كمام هيجي هيجي، والثاني هم، بس انا ما بيها كم، so هيجي تسوون وهيجي تسدونها وترجعون. انا راح اسويها قصيرة لانها كلش طويلة. okay، هي صارت نفسها، تاخذ هاي. يا لهوي. okay، نضيف تفاصيل دقيقة دقيقة لو ثانية. هاي. ادري ادري ادري، cringe، sorry. يمه كونت كذا، بس راح اسوي خدود باللون الاسود، لون اسود. okay، حبيت، بس اجيب هيجي والونها. يبوي، هيجي اسوي والونها. Okay. Okay، هسه انا خلصت. هسه اجيب البس، اسوي بيجامه. الصراحة ما اعرف ارسم جاكيت. Okay، هسه اسوي البيجامه. راح اسوي بنطلون. Okay، راح اخذ هذا اللون. I love you so much سالم. والله هذا شو يسوي؟ عرفت، يحرك الالوان، يعني ما زيت على ما زيت على. Okay، هسه ارسم هيجي. تراجع. I love you so much سالم. Okay، هسه اجيب هذا.